السلام عليكم متابعيني الأعزاء، أتمنى تكونوا بخير. عجينة الباباستري أو الملفيه أو العجينة المورقة، أي تسمية من التسميات ديت، عجينة بسيطة جدا جربيها بإذن الله هتعجبك. بدل ما تشتريها بأغلى الأسعار اعمليها في البيت بمقادير مظبوطة وهتطلع معاكي النتيجة جميلة لأحلى طبعا الوصفات، سواء وصفات حلو وحادق. أتمنى في البداية ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناة، ولو بتشوفونا لأول مرة يا ريت تعملوا جولة سريعة على محتوى القناة بإذن الله هتعجبكم. لو بتشوفوا القناة لأول مرة، دي مجموعة من الوصفات اللي شاركناها مع بعض على القناة، سواء وصفات عشاء أو حلويات أو وصفات هنا نباتات وفواكه غريبة زي النباتات اللي نزلناها الفيديو اللي فات ديت. اتعرفنا مع بعض على فوائدها والمشاكل الصحية اللي بتسببها. فلو بتشوفونا لأول مرة، دي مجموعة من الوصفات اللي شاركناها مع بعض على القناة، والوصفات كلها موجودة على القناة بالإضافة طبعا لمجموعة تانية من الوصفات. عجينة النهاردة من العجائن السهلة والبسيطة واللي بتستخدم طبعا في وصفات كتيرة. لو هتعملي بقى العجينة بتاعتنا النهاردة ديت، أول حاجة هنا المطبخ بتاعك لازم ما يكونش ساخن، لازم يكون بارد عشان تتبعي باقي الخطوات والعجينة تطلع مظبوطة معاكي. فلو هتعملي العجينة ما تخليش أي سخونية جنبك في المطبخ، وشغلي المروحة ويلا بينا على طول نسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى ونشوف وصفة النهاردة عملناها ازاي. اول حاجه في مقادير وصفتنا زي ما احنا شايفين في البوله بتاعتنا، هنحط فيها مقدار 3 كوبايات ونص من الدقيق. حطينا كوبايه، هنحط دلوقتي كمان كوبايتين ونص من الدقيق بالشكل اللي هنشوفه. بنفس الخطوات ادي 3 كوبايات ونص من الدقيق. دلوقتي هنشوف بقى باقي مكوناتنا الجافه، والخطوه اللي بعد كده هنحط هنا شويه صغيرين من الملح. بعد الملح هنضيف هنا باقي المكونات وهي الخل. ممكن تستبدليه، انا كان عندي خل تفاح، ممكن تستبدليه بخل ابيض او عصير ليمون. هنحط مقدار معلقه. اضافتنا اللي بعد كده وهي الزيت، زي ما احنا شايفين ضفت مقدار معلقتين من الزيت، وممكن تستبدليهم كمان بمعلقتين من السمنه. قلبت المقادير والمكونات كلها مع بعضها بالشكل بتاعنا ده لحد هنا الزيت ما يختلط مع باقي المكونات، والخليط الى حد ما يبقى رملي معانا بنفس الخطوات اللي احنا شايفينها. العجين بتاعنا هنعجنه بالميه. هحضر جنبي كوبايه من الميه، وهنشوف دلوقتي هنستخدم منها قد ايه. ادي كوبايه من الميه. هنبتدي بقى نحط الميه بالتدريج على العجين ونبدا نعجن مع بعض زي ما احنا شايفين. الخليط هنضيف له الميه بالتدريج، ما تحطيش كوبايه الميه مره واحده، لان هنا على حسب نوع الدقيق الموجود عندك ممكن هنا الدقيق او الوصفه ما تاخدش كوبايه الدقيق كامله. انا هنا الوصفه بتاعتنا اخدت حوالي كوبايه من الميه، ناقصه حوالي معلقه او معلقتين بس. زي ما احنا شايفين فضل معايا شويه ميه صغيرين. ابتديت هنا اعجن العجين، وبعد كده هحط مقدار معلقه واحده من الميه بالشكل بتاعنا ده. وادي هنا الخليط هنا بتاعنا زي ما شفنا مع بعض اخد حوالي كوبايه، اقل من معلقه او معلقتين بس من الميه. وده طبعا زي ما بقول لحضراتكم يرجع لنوع الدقيق اللي بتستخدميه. هلميت بقى العجين، وبعد كده هبتدي اعجن العجين من هنا من 5 ل10 دقايق لحد العجين بتاعك ما يهدأ، ما لحد العجين بتاعك ما ينعم معاكي. وبعد كده هنسيب العجين بتاعنا يرتاح حوالي 10 دقايق. بعد كده هنجيب هنا ال3 كوبايات ونص من الدقيق، هياخدوا معانا 300 جرام من الزبدة بالشكل بتاعنا ده. دول 300 جرام من الزبدة أنا قسمتهم نصين. في البداية هنستخدم 150، وبعد كده هنستخدم 150، وهنشوف دلوقتي الخطوات بتاعتنا. هنحضر بقى قبل الفرد بتاعنا كمان. جبت هنا مقدار نص كوباية من النشا، ضفت عليها نص كوباية من الدقيق، وهنا كمان النشا بتساعد في التطبيق بالإضافة للزبدة اللي احنا حطيناها. العجين بتاعنا بقى بعد ما ارتاح حوالي 10 دقايق، من 10 دقايق لربع ساعة كده، وادي هنا خليط النشا والدقيق بحطه تحت وفوق، وهو ده اللي حافظ عليه العجين. وطبعا زي ما قلنا ان هنا الزبده بتاعتنا اللي احنا هنستخدمناها، الزبده قسمناها نصين. نص 150 جرام هنحطهم دلوقتي، وال 150 التانيين حاطينهم في التلاجة وهنحطهم بعد كده. بعد كده بنفس الخطوات فردنا العجين بالسمك اللي احنا شايفينه دلوقتي مع بعض، وبعد كده ال 150 جرام بواسطة المبشرة بتاعتنا بنبتدي نبشرهم على العجين بتاعنا، وهنتبع بقى الخطوات اللي هنشوفها دلوقتي مع بعض. ادي هنا ال 150 جرام هنبتدي نبشرهم على العجين، وهنبتدي نطبق العجين بالشكل اللي هنشوفه. بعد ما حطيت ال 150 جرام من الزبدة، وزي ما احنا شايفين الزبدة بتاعتك لازم تكون طالعة من التلاجة وساعة معاكي. كمان زي ما قلنا في بداية الوصفة ان هنا الوصفة بتاعتك لازم ما يكونش جنبيها اي هنا مصدر للسخونية، تعمليها والمطبخ بارد معاكي، او كمان تشغلي المروحة وانت بتعمليها عشان الزبدة بتاعتك ما تسيحش. طبقنا هنا العجين بتاعنا بنفس الخطوات كده، وبعد كده هنحط بقى من خليط الدقيق والنشا، وهنبتدي نفرد العجين بنفس الخطوات اللي هنشوفها دلوقتي مع بعض. زي ما احنا شايفين بنبتدي هنا نضغط ضغطة بسيطة على العجين ونفرده، ونتبع طبعا الخطوات اللي هنشوفها.
ادي هنا بنبتدي نفرده لحجم متوسط بالشكل اللي هنشوفه، وبعد كده هنطبق تطبيقه تانية. وطبعا هنا ما بين كل تطبيقه والتانية لو لقيتي الزبده ساحت معاكي ابتدي هنا او هتسيح معاكي ابتدي هنا طبقي الوصفه وحطيها في الفريزر حوالي 10 دقايق، من 10 دقايق لربع ساعه، عشان بعد كده تعرفي تشتغلي فيها. لو الجو حر عندك في المطبخ وحسيتي هنا ان الوصفه مش هتبقى مظبوطه معاكي حطيها هنا في التلاجة من 10 دقايق لربع ساعه، عشان هنا الزبده تتماسك معاكي وتعرفي تتبعي باقي الخطوات. ادي هنا فردتها بنفس الشكل كده زي ما احنا شايفين، وببتدي اطبقها ل3 اجزاء بنفس الخطوات. بعد الخطوه دي زي ما احنا شايفين مع بعض بحط هنا شويه من النشا تحت وفوق، وزي ما بقول لحضراتكم النشا بتساعد في توريق العجين وبتديكي نتيجه كويسه. للمرة الثالثة ببتدي افردها فرد متوسط بالشكل اللي هنشوفه، وبعد كده بعد الفردة الثالثة زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض حسيت هنا ان الزبدة ابتدت هنا تسخن معايا، فبعد كده هطبقها واحطها في الفريزر من 10 دقايق لربع ساعة. فردتها بالشكل بتاعنا ده، ولو نلاحظ طبعا ان الزبدة ابتدت هنا تورق العجين معانا. دلوقتي بقى هحطها في الفريزر من 10 دقايق لربع ساعة. بعد ما حطيتها في الفريزر دلوقتي بقى هنتبع باقي الخطوات. حطيتها هنا بعد الفردة التالتة في الفريزر، بحط هنا نشا تحت وفوق، وطبعا هنا بعد ما تحطيها في الفريزر بتلاقي الزبدة متماسكة وبتقدري تتحكمي في العجين بتاعك. وزي ما بقول لحضراتكم اهم حاجة المطبخ بتاعك ما يكونش ساخن، شغلي مروحة وانت شغالة عشان هنا تديكي نتيجة كويسة. ادي هنا فردتها بالسمك اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي مع بعض، وبعد كده بقى هنيجي لل 150 جرام التانيين من الزبده. ممكن تبشريهم بالمبشره او ممكن كمان تقطعيهم هنا لسلايز مش تخينه بالشكل بتاعنا ده، ونحطهم على العجين بتاعنا بنفس الخطوات. دول ال 150 جرام من الزبده. انا عملت هنا قسمت الزبده نصين عشان بتخلي توريق العجين ان افضل في الوصفه، بتدينا نتيجه افضل. ممكن تحطي ال 300 جرام من الزبده كلهم مره واحده وتتبعي باقي الخطوات، ولكن هنا انا في الوصفه بتاعتنا فضلت هنا ان انا اقسم الزبده نصين الحقيقه عشان بتساعد في توريق العجين اكتر. حطيت الزبده وطبقتها بنفس الخطوات كده، وزي هنا ما بين كل خطوه والتانيه اتاكدي ان الزبده ما بتسيحش معاكي. ولو لقيتي زي ما بقول لحضراتكم الزبده ابتدت تسيح معاكي حطيها ما بين كل خطوه والتانيه 5 دقايق، من 5 دقايق ل 10 دقايق في التلاجة عشان تقدري تتحكمي في العجين. بعد كده ببتدي افتها هنا بنفس الخطوات كده للمره الرابعه، بحط النشا والدقيق وببتدي افتها للمره الرابعه بنفس الشكل، وهنتبع بقى باقي الخطوات زي ما هنشوف. ادي هنا ببتدي افتها لسمك متوسط بنفس الخطوات كده، ولو نلاحظ طبعا ان احنا متحكمين في الزبده بتاعتنا لان الزبده انا مطلعاها من التلاجة، فالزبده مش سايحه معانا خالص، وزي ما احنا شايفين مش باينه في العجين. ببتدي هنا اطبق بقى العجين للمره الرابعه بتاعتنا، وبعد كده ببتدي افرده للمره الخامسه زي ما هنشوف. ادي هنا ببتدي افردها بالشكل بتاعنا ده، وهنا بقى هنفرد العجين بتاعنا كويس مش هيكون السمك متوسط. هفرد هنا زي ما هنشوف دلوقتي طول العجين بتاعنا، وهنا هنشوف دلوقتي الخطوات اللي هنعملها بعد كده. ببتدي هنا لو نلاحظ طبعا ببتدي افرد العجين كويس بنفس الشكل كده، وطبعا هنا لو العجين بيلزق معاكي حطي خليط الدقيق والنشا. ادي هنا ببتدي اضغط على العجين وبحط هنا خليط الدقيق والنشا وبتبتدي افرد كويس. الخطوه ديت هنعملها حوالي مرتين عشان تدينا هنا توريق كويس في العجين بنفس الشكل. ادي هنا لو نلاحظ طبعا ابتديت اضغط كويس وافرد العجين كويس زي ما احنا شايفين، وادي طول العجين زي ما احنا شايفين مع بعض الجزء بتاعنا فردناه كويس. هنطبقه ل3 اجزاء زي ما كنا بنعمل الخطوات اللي بعد كده. وطبعا هنا ما بين كل خطوه والتانيه بفكركم تاني ما بين كل خطوه والتانيه لو لاحظتي ان الزبده مش ساقعه معاكي في العجين حطيها في الفريزر 10 دقايق عشان تتماسك معاكي. طبقتها وببتدي افردها زي ما فردت الفرده اللي قبل كده، ببتدي افردها بالطول والشكل اللي شفناه. ببتدي كده افتها بالطول والشكل اللي شفناه زي ما هنشوف دلوقتي الطول والسمك اللي احنا محتاجينه. بحط شويه من خليط الدقيق والنشا. ادي هنا ببتدي اضغط عليها كويس وابتدي افرد بنفس الخطوات. طبعا هنا لو المساحه بتاعتك واسعه بقى وبتتحكمي فيها مش هتحتاجي ان انت هتطبقيها زي ما انا بطبقها هنا، عشان المساحه اللي انا بفرد فيها مساحه مش كبيره، فببتدي اطبقها كده عشان اتحكم في عمليه الفرد. ادي هنا ببتدي هنا بحط خليط الدقيق والنشا وبفتها، وما تقلقيش طبعا لما تيجي تطبقيها ما تقلقيش ان هي العجين بتاعك يلزق في بعضه، لان احنا حاطين خليط الدقيق والنشا فبيساعد طبعا ان العجين ما يلزقش في بعضه. فردتها بالطول اللي حضراتكم شايفينه مع بعض زي ما احنا شايفين دلوقتي ادي الطول. لو لقيتي طبعا حته سميكه شويه ممكن تفرديها، وببتدي اطبقها زي ما طبقتها التطبيقه اللي قبل كده زي ما احنا شايفين، طريقة بسيطة جدا بنفس الخطوات كده. وطبعا هنا كل ما بتفردي اكتر كل ما بتساعدي العجينة بتاعتك ان هي بتبقى مربعة اكتر وتديكي نتيجة افضل.
حطيت هنا كمان شويه من خليط الدقيق والنشا، وببتدي افتها بنفس الشكل كده، فردة بسيطه جدا عشان اظبط بس شكلها، عشان هنا الجوانب ديت تبقى متظبطه. خلاص كده العجينه بتاعتنا جاهزه، وزي ما شفنا الخطوتين اللي هنا في الاخر بس هما اللي فردتهم جامد زي ما شفنا مع بعض. خلاص كده العجينه بتاعتنا جاهزه بنفس الخطوات كده. ممكن هنا قبل ما نقسمها ممكن تحطيها في التلاجة شويه كده تسقع معاكي قبل ما تقسمها وشوف الخطوات. طبعا هنا الزبده بتاعتي عشان لو نلاحظ طبعا ان الوصفه بتاعتنا انا حطيتها في الفريزر مره واحده بس وبشتغل فيها على طول. وادي هنا قسمتوها معاكم بنفس الخطوات كده، وزي ما احنا شايفين توريق العجين هيطلع مورق وجميل معاكي. العجينه دي طبعا ليها استخدامات كتيره جدا، هنعمل ان شاء الله بيها وصفتين ان شاء الله هنزلهم في الفيديو اللي جاي واللي بعده. زي ما احنا شايفين ادي هنا توريق العجين بيطلع مورق معاكي، غير التوريق والطبقات اللي حضراتكم شايفينها ديت العجين مورق ومفرغ ما بين بعضه طبعا لو تلاحظوا. اتمنى طبعا وصفه النهارده تكون عجبتكم، واتمنى ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناه، وانتظرونا باذن الله وصفات جميله من عجينه البابا ستري او الملفيه. السلام عليكم ورحمه الله.